يا جماعة أنا قررت أسافر الهند. أول حاجة سمعتها، حد يا ابني يسافر الهند؟ هتسافر الهند تعمل إيه؟ هتعمل إيه في الأكل؟ هتعمل إيه في الزحمة؟ هتعمل إيه في المواصلات؟ هتعمل إيه في الشطة؟ طب أنا أسمع إن هما بيعبدوا بقر. طب دول بياكلوا البشر. كل الكلام ده مش فارق معايا تماما. أنا حابب أعيش التجربة بالشكل ده في الهند اللي فيها تعداد سكانها 1,300,000,000 بني آدم، فيها ديانات مختلفة. الهندوس تالت أكبر ديانة في العالم، عايشين في نفس الوقت مع الإسلام، مع المسيحية، مع السيخ، مع ديانات تانية، مع البوذية. شكل العمارة وتفاصيل الحياة، شكل الشوارع عامل إزاي، شكل الناس في الهند. في رحلات كتيرة جدا مختلفة عن بعضها، من شمالها للداك في جبال الهيمالايا، مدينة تشانديجار اللي خططها لو كوربوزيه، لراجستان أجمل ولاية في الهند اللي فيها كل مدينة فيها لون مختلف. في الجنوب كيرلا والجبال الخضراء ومزارع الشاي. وفي أهم وأشهر رحلة موجودة في الهند اللي هي الجولدن تريانجل أو المثلث الذهبي. الرحلة دي بتبدأ من نيو دلهي وبعدين آجرا وبعدين جايبور في راجستان. أنا اللي حصل معايا إن أنا كان عندي يومين زيادة، فرحت على مدينة تانية في راجستان اللي هي جودبور. النهاردة أول حلقة هتكلم فيها عن نيو دلهي. يلا بينا. مسجد جامع هو من أهم وأجمل النماذج لعمارة المغول الإسلامية في الهند، ومن أجمل الأماكن اللي زرتها الحقيقة في نيو دلهي. المسجد موجود في منطقة دلهي القديمة اللي كانت في الأصل مدينة شاه جهان أباد، اللي أسسها شاه جهان لما نقل عاصمة إمبراطورية المغول من آجرا لدلهي. مسجد مختلف تكوينه شوية عن المساجد موجودة في القاهرة، ارتفع عن الأرض حوالي 9 متر، مفصول تقريبا عن كل المحيط الموجود حواليه من أسواق والزحمة والدوشة. ومؤسس إمبراطورية المغول في الهند هو زهير الدين بابر، حد من سلالة جنكيز خان وتيمور لينك، المولود في أوزبكستان في وسط آسيا. وده بيفسر لأن شكل العمارة المغول الإسلامية هو نابع في الأصل من العمارة الإسلامية الموجودة في وسط آسيا وأوزبكستان وبلاد فارس. الدخول مجاني، بس لو معاك تليفون أو كاميرا لازم تدفع 300 روبية. تعالوا نتفرج على 30 ثانية كده من تفاصيله. شاندني تشوك هو من أكبر الأسواق المركزية الموجودة في نيو دلهي، وممكن أول ما تخرج من مسجد جامع تأجر ريكشو لحوالي نص ساعة ب 300 ل 400 روبية، وممكن يقولك أكتر من كده بكتير، بس انتوا حاولوا تنزلوا لحد ما توصلوا للرقم ده. هتلاقي كتير الأسلاك موجودة اللي شكلها عجيب، وهو شبه شوية خان الخليلي عندنا في القاهرة بس على سكيل الهند. الشارع ضيق جدا، ما بيسعش الاتنين توك توك يمشوا في نفس الوقت. الحمراء أو ريد فورت على امتداد شارع تشاندني تشوك، وهي تعتبر مركز الحكم وسكن الحكام لحد انتهاء عهد إمبراطورية المغول الإسلامية على يد الاستعمار البريطاني. فيها بازار، متحف، حدائق. الدخول ليها بحوالي 500 روبية.
هميون او ضريح هميون. الدخول ليه برضو ب 500 روبية. هميون هو ابن ظهير الدين بابر، ويعتبر الضريح هو من اول النماذج المعمارية لعمارة المغول في الهند. انديا جيت هو نصب تذكاري للهنود اللي شاركوا في الحرب العالمية الأولى مع بريطانيا. على نفس المحور اللي موجود عليه انديا جيت هتلاقوا سكن الرئيس الهند وبعض الوزارات. للأسف مفيش أي مكان من دول تقدر تدخله، بس ممكن تصور وتشوف الأماكن من بعيد. سريعا كده، تاريخ الاستعمار البريطاني في الهند يرجع لتأسيس شركة الهند الشرقية اللي كان هدفها تجارة التوابل من الهند لبريطانيا وأوروبا. بس مع ضعف امبراطورية المغول ومع ضعف الحماية اللي كانت متوفرة للشركة بدأت الصراعات والهجمات، ومن هنا اتأسس جيش خاص بالشركة بدأ يدافع عنها وبدأ يسيطر على أماكن مختلفة في الهند ويتدخل في الصراع الموجود لحد ما سيطرت على معظم الهند. واستمر الاستعمار البريطاني حوالي 100 سنة لحد ما جه الراجل العظيم المهاتما جاندي أنهى الاستعمار بطريقة سلمية. معبد اللوتس هو معبد للديانة البهائية، وهو واحد من 8 معابد في العالم. تصميم على شكل زهرة اللوتس. المبنى مميز جدا بالفورم بتاعه وبالتفاصيل الموجودة في المعبد. مش مسموح بإقامة أي شعائر دينية تانية، بس ممكن التأمل والتفكير والكلام من ده. قطب منار مجمع فيه مسجد قوة الإسلام. مسجد قوة الإسلام هو أول مسجد اتبنى في الهند. اتبنى في عهد سلطنة دلهي. سلطنة دلهي هو أول مسلمين جم فتحوا وسيطروا على الهند. وقطب الدين أيبك هو أول حد فتح الهند، هو اللي بنى المجمع قطب منار وبنى مسجد قوة الإسلام. وكان غريب جدا جدا بالنسبة لي شكل التفاصيل الموجودة في المسجد. أول ما جم بنوا المسجد على أنقاض معابد هندوس. فكل الحجارة الموجودة والأعمدة هي منقولة بالظبط متاخدة زي ما هي واتبنى بيها مسجد. معبد أكشردام هو معبد هندوسي ومجمع ثقافي. المعبد نفسه عظيم في كل تفاصيله. كل سنتي في المبنى منحوت فيه حاجة، منحوت فيه قصص. كل البيز بتاع المبنى منحوت فيه قصص عن الهندوس، عن الديانة، الثقافة الهندية بشكل عام. اتبنى في حوالي 5 سنين. المكان ما قدرتش اقعد فيه غير ساعة واحدة بس انا انصحكم تقعدوا اكتر. وكمان المجمع نفسه في حاجات تانية ممكن تتعمل، اماكن تانية ممكن تدخلها. نيجي بقى للحاجات اللي تاخدوا بالكم منها. بالنسبه للسكن، انا بالنسبه لي افضل حاجه هو الهوستل. رخيص وفي ناس تقدر تشير معاها الحاجات، يوفر لك كل الحاجات اللي انت محتاجها باقل الامكانيات. الهوستل اللي انا بريكومند في نيو دلهي هو دمات باكرز. ممكن تلاقيه على موقع هوستل وورلد. الليله فيه في الدورم بحوالي $10. المواصله من المطار ممكن تتفق مع الهوستل او الاوتيل اللي هتنزل فيه على مواصله المطار، تكلفتها هتبقى حوالي 1000 روبيه. لو عايز حاجه ارخص من كده، في خدمه في المطار اللي هي البريبيد تاكسي اللي ممكن توصل حوالي 400-500 روبيه. المواصلات ممكن اوبر، ممكن اولا زي اوبر بالظبط بس في الهند كلها. في التوك توك بيروح لاي مكان. افضل اوبشن تأجر عربيه خاصه لمده يوم كامل، تكلفتها حوالي 1500-2000 روبيه. ممكن تشير مع حد من الهوستل او تشير مع حد من اصحابك. البلان اللي انت هتروحها هيبقى معاك طول اليوم الاماكن اللي انت هتروحها. عموما الوقت المطلوب ممكن يوم يكفي الاماكن اللي انا اتكلمت عنها، بس هيبقى بسرعه جدا، مش تلحق تاخد وقت في اي مكان. كمان ممكن الجو في اليوم ده ما يبقاش في صفك، فتلغي نص البلان اللي انت المفروض الاماكن اللي انت هتروحها او الرطوبه تبقى عاليه جدا. فانا نصيحتي ممكن تقسم الاماكن على يومين، هيبقى الموضوع بالنسبه لك احسن بكتير. دي اهم الحاجات اللي ممكن تاخدوا بالكم منها في نيو دلهي لما تقرروا تسافروا ان شاء الله. ما تنسوش تشتركوا على قناتي على اليوتيوب وتابعوني على انستجرام. اشوفكم على خير ان شاء الله.